طبعا باع سمسم سوى، حط له هنا فلوس، تمام، حطاها هنا. ايش قال للحساني؟ اذا جبت هذني الفلوس من هنا يا طريقة تجيبهن ما له علاقة، تاخذن لك، تحط لك شيء تصعد عليه، تجيب لك جدر، ما ادري شنو، ما لنا علاقة، مو صحيح؟ بس اذا اخذاهن بعد ما لنا علاقة. هاي شوفهن هنا، أنا حاطهن بيهن بالمليونين. والله هنا حاطهن. اذا قدرت تجيبهن ذني لك. يلا يلا حسان شدني، شغل عقلك. ولك مليونين ضل واقف وواقف يمني يزلطك هالشيء. ايه عادي، ما لك علاقة، انت لا تدخل، خليه هو بوحده. هو يجيب. هو الكرسي شو وصل عليه؟ اوه ما لك شغل. ولك اتعب اتعب، هاي مليونين. فرصتك بالحياة ترجع مرون للبصره. ماكو شيء يجي بدون تعب، لازم تتعب. ايه اتعب. والله صحيح. هذا طبعا عندنا نصايح هذا البشر مخيفة، والقران الكريم مو شقه. شو نصايح عسمنا مجنن. اي والله البارحة اخوه الصغير يريد يشتري سيارة، فقال له ما تشتري. ما يشتري. قال له ليش؟ قال له تاخذ لك قطعه ارض هالنوبه، يلا تشتري سيارة. خلنا نحتار بالكرسي. اريد اشوف انا الكرسي ايش راح يسوي. سمسم خله بعد، خله براحته. ما خلتني والله. يلا. لا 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 تبعد. والعباس هاي الفلوس، والعباس هاي الفلوس. يلا. خلاص والله طرقعه. يلا ما حد يساعده غير الك. يلا يلا. لا لا مو تفلتها، مو تفلتها، ماكو تفلتها، شغلتك ما تحاول قعدتها. شنو هي اصلا مدقوقه هنا برضه باع عليها وبالحيط ما تفلت لو منا الباكر. بحس انت وصلت للخشبه، بعد لك شيء قليل. ايش راح تسوي؟ شنو هذني؟ جيب له دراب دراب. يراد لك دبان عالي. لا جيب له دراب دراب. لا لا ما لك علاقة بسمسم. ايش راح تسوي؟ بس اريد افتهم. هاك زين، هذا دراب. شنو؟ هذا دراب، تعال صل علي. يلا خلينا نشوف. باع سواهن بايه بايه. بس لا تضيع تنكسر ايدك لو شيء. يلا يلا ما اقدر شيء قليل. شوف راد لك هيك شبر. ولك ما هو لك، هو يريدك باوع حساني، هو يريدك تاخذه من فوق. اي ما يصير، ما يصير تحركها، ما يصير تحركها، يريدك تاخذه من فوق. غير مليونين تريدهن بسهولة. دكتور يشتغل شهر كامل ما يجيب مليون. يلا كان ابتسامة غبية. ما يجيب مليون. ها؟ شنو؟ شنو؟ حمودي باقي، حمودي. شنو؟ شاف. اقول لك تعال. بس شنو الطرقعه هاي؟ ها؟ شنو باقي؟ لا اقول لك ذني موجودات. والعباس ما موجودات. هاي طيحت، ايش راح تسوي؟ ايش راح يسوي حسام؟ يلا يلا حسان يلا يلا الوقت الوقت الوقت، بعدنا 5 دقائق. ماكو شيء مو تعب. اوه باشا راح ينقلب، راح يحط واحدة فوق الثانية. يلا يلا يلا. شو راح يصعد؟ شو راح يصعد؟ شو راح يصعد هنا هسه؟ يلا اصعد والله هسه انت حطيت العلوه، بس هي العلوه شو راح تصعد هي؟ شغل عقلك. والله مطي. شغل عقلك. نعطيك حل؟ نعطيك حل؟ يلا. عوفه، ما تعطيه حل، ما لك علاقه. يلا كل انا قل لي مليون هسه كل حط بالطابق الثامن. سلق سلق سلق. يلا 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 اللي راح قبل. يلا ما تدخل، انا ما اخذ له شيء. يلا. لا بالفضل يعني. يلا. قبل تلب بالخشبه. يلا تلب بالخشبه، ايش فيك حتى لا تتحرك. شنو؟ اذا طلعت من الناس راح مليونين مليون. ما يصير. يلا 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 حسان يلا. تحدي، هذا تحدي لك. يلا. ما كنت تلزم ايده، ما يصير. خليتك وين؟ انت قبل الخشبه. انا والله طاحت. يلا ماكو شيء يجيب سهوله حساني، انا كضك ما تطيح. هل يكفك ولا حسين قبل؟ قبل هل يكفك؟ ابوي راد له مخدة ثالثة. ولا فيني ما يجري. انا باكل كل غير. بس تكفي. يقول له بس اشوفك، يقول له بس اشوفك منه. بس مخدة ثالثة تجيبك هسه. ما ترى طيح. والله مخدة ثالثة تجيبك. انا واقف جاي العرش. كذاب. والله. مخدة ثالثة تجيبك هسه. حساني والله مخدة ثالثة تجيبك هسه. عمودي حبوبي. ما يصير. ست جبت لك مليون خالي. ايه شو محتار بالنزلة هسه؟ والفلوس هنا. يلا ها شوفن هاي الفلوس. هو بس جاي يشوفن، ما جاي يقدر يجيسن. ها شوف طحت كل شيء. يلا شد الهمه، شد الهمه. ماكو شيء ما يجيب تعب. يلا حسين تتعب حتى تلعب. يلا اركض اخوي عامر، اركض. يلا الكوشاية الثالثة راح يوصل، انا اقول. يوصل يوصل. الكوشاية الثالثة يوصل. فحط فحط. هذه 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 هذه. لاحظوا عزيزي المشاهد، لاحظ حسن ان شاء الله راح يطيح يتفلش. لا انا لكفك لكفك. موجود اسعاف محضر لك بالباب حتى ما نتعب بيك. حطها بعلاقه ونركض. هسه تجيبهم 100%. ولا مو 100، 60%. يلا تعال صعد، شو صعد؟ تعال حط حذاء فوق حذاء. موجود اسعاف محضر لك بالباب. يلا يلا وين بس قبل ما يصير ما يصير، ما يدخل هيك. يلا وخرت. والعباس ما جاي اصور والله، جاي اصور ما لي علاقه. خلي اروح الثلاجه. هاي الزلمه صعد شنو؟ يبصر منها خاف يطيح حتى اللقفه. عاد انا ما يلا يلا انت اذا طيحت على ذيك الصفحه تلقفك. لك حاجز. يلا روح. ما يصير تلزم. ما لازمه والله، بس خاف يطيحك. ما يطيح. حساني سبع جاب المليونين وجهي. جاب لا لا عوفني عوفني، ما يصير ما يصير. قانون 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 بالله. هلي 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 كفى والله كفى كفى. العصا ما يقدر. يلا يلا سمسم بس اوقف منه خاف يطيح. ما يطيح ما يطيح لازم. يلا ولك شلب بالجوزيه وشلب وصعد، ايش فيك؟ لا تصير اثول. اي انا مو طول اطج روحي شو. يلا هاي مساعده، يلا اصعد. اصعد نزلتي. يلا يلا. يلا تحقق الحلم يا جماعة، تحقق الحلم يا جماعة. يلا. هاي نص لك ونص لي. يلا يلا، ما ظل شيء، ما ظل شيء. شلب بالجوزي واصعد، شلب بالجوزي واصعد. ما ظل شيء، تحقق الحلم. الحلم بين خطوة بينك وبين حلمك، بينك. هلي هلي. ما طيح ما طيح. هلي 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 هلي. ما ياش. بايدك الثانية، بايدك الثانية تنوش. بعد كل والقران تنوش. بعد كل شاي رد. اي حيل. والله جيبها. عاد اجيب لك كوشايه بس وحده. والله بس كوشايه وحده. قل له مساعدة، قل له ما يصير كوشايه وحده. والله والله لو اجيب شو اسمه وانا فاسكين اصعد انام. بس اكو يعني شغلات اسهل من الكوشايه، انت ليش تجيب زين. كوشايه؟ okay، عندي خطه لك. اكو شغلات ثابتة يعني. اعينك؟ انا راح اعينك. قل له اريد انزل وتفرون الكرسي على هاي الصفحة، راح تصعد على هاي وتشلب بذيك. وانزل يلا. ما يقدر. ما له خلاص. اسمع كلامي، اسمع كلامي حساني، اسمع كلامي حساني، خليك وراي، هم ما يتمنون لك الخير. تعال انا ما لك غرض. هسه صارت لك مساعدة؟ يلا كافي عوفه. لا شنو؟ نريد نرجع فوق احنا. ابويا شنو السالفة؟ إيه. ثلاثة ينقلب ينقلب. ما ينقلب ما ينقلب، انا وراك، انا وراك خلاص، حتى ما اشرب. هاي صارت هاي الفلوس، هاي راحت هاك اياها حبيبي. هاي من الي. هسه. شنو الغرض انت؟ انا ساعة باع شوف، مو اقول لك ما يتمنون لك خير. خلص انا. يلا. اصعد. عوف الكوشات عوفهن. لا، طيب. ما يصير تكد له شيء، بس صير ورا خاف يطيح كضه. عوفه عوفه، لابس عفاضه حساني. روح حسن. ذيك ايدي. يلا قرب الحلم يا جماعة، بلش. شلب بيها، اي شلب بيها بالجوزيه، روح وعلي تقدر، روح ابو سلم، روح لا تخاف. جابر جابر. نص شوف هاك، نص لك ونص لي، لا تطاق خلاص. تحقق الحلم يا جماعة. فحط فحط. شفت؟ غسله غسله وشربه ماي شوي. يعطيني الفلوس انا ساعدتك. تعال اضم لك اياهن، من تحتاجن انا اعطيك اياهن. امان يمك دم اخر. روح خالد، تعب تعب تعب. ما حد شوف، يعطيني تحدي. ما حد، ماكو شيء يجيب بسهل. ننطي تحدي زرزر من 25. شنو 25؟ مو إي. مليون ونص مدري مليونين، ما تعطون، اعطوني 25. تحقق الحلم يا جماعة، تحقق الحلم يا جماعة. يا حبيبي كنا نشاقه. اخ. كنا نشاقه. هالتعب كله. عم انا قلت كلام والله. بالعافية عليك. انا ما اريد هالكلمة، انا رجال ما اخذ. اي. خاف ياخذني. بشك. قدامكم ما راح اخذ الكلمة. ايه. خذ لك 300. اريد قد 25. ايه. اريد قد 50. 50. اريد قد 75. هاي 100. طيب شنو؟ كريم وبالكرم معروف. عمي. هذا عم. لا دقيقة 100. هاي 100 لك. من هاي على انسانيتك الحلوة. نعم. كريم وبالكرم معروف. يلا صعدت كرسي ب 200. شوف الكرسي طلع. شايمته. قضى حياته غالي. كريم وبالكرم معروف. انت عندك خمسات؟ بعض راح يضمن. عندك خمسات؟ عدي. بعض راح يضمن. زيقاك. كان 50. زرزر التحدي سمسم. انا تحدي. شكرا على الضيافة. ايش بيك؟ حسام 25. تعال تعال عبر منا، خلاص اسلم عليك تعال. حسام بن حسين على نعم والله اخوي مصورنا احمد. الك هاي، الك سيدي، لك هاي. هاي اللقمة كلها ما بي حتى خاشوقه. درجة حق درجة درجة. عليك بالبصل، هاك البصل يجعل الاكل لذيذ. لازم البصل يجعل الاكل لذيذ. اضرب بصل. اضرب. اضرب بصل. وزرق. شاب بالليل تاكل بصل. لا تاكل والله العظيم. طبق طبق ازرق ازرق ازرق. لحمه لحمه، انا احط لك لحمه وقف مال القليل. تعال روح روح عمي. ذواق هي قوة، ذواق هي قوة. شوف شلون يكض البطل، راح يطيح عمينا. نجيبه يلا اكيد. روح ازرقها ازرقها ازرقها. على قد افعالها تاكل. ايه ايه فعل وقول. اللي قول. ازرق. حالتنا واحنا مكملين. انت طفيها ها؟ ما طفيها.